إريك زرق زوين اللهم. جاوبتيني غنعطيك 8 ديالك، ما جاوبتينيش غندير لك. انا ما حاجة ما عرفتش، انا اصلا ما عرفتش شو الناس، غير شي كيشوف شي ها. وقال لي تيك شبيله. تكلي ولا ما قتلوني. ما حياوني. تحية لي، تحية للناس. لا. لا، اشدعه اشدعه. فرخة عروسه. قلنا شنو كاين من الاول اصاحبي. وحبيبنا. عروسه قلنا. اريد الكاميرا ديال الوالدين. الله يجعل البركة. اوكي، تجيبش الروطه. ها هي. كيف ري؟ وحبيبنا. جوج، ثلاثة، أربعة. وفويبسي. 9، 8، 9، 10، 40. هذه التيك توك. صلي على النبي، 40. آه. حاجة كلبه، هادو جوج اموات. اسمع لي مزيان، ها جاوبتيني غنعطيك 8 ديالك، ما جاوبتينيش غندير لك. انا ما خصنيش نجاوب. كلبه والبا عنده جوج اموات، وحده كيضل فيها وكيبات، وحده كيخرج بالساعات، وحده ما كينشط تيدوروا به الوليدات. دابا غدي 80 ولا غدي بغلتك؟ ها رايدك اخويا، الا خرجتها شكل ديال الشيء. الا كليتي وجهي وجهي. شوري ولا كيري غاري ها ولا كيري. قالت لك عاونوا تاكلوا من حميد. عاود خذ. شحال هذه؟ عاودها بشوية وما ولا كاين خليها. ها 60 هي. عاود عاود. ها انت، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية، ها تسعة، ها 10، ها 11، ها 12، 13، 15، 60. وال20 ريال اللي عاطيك هاكا ال 2000 دابا خصك تزيدك ولا بارك عليك؟ يا زيد. لا بارك عليك اسي، شوف الجمهور كيمشي. الله يسخر لك يا سيدي. وقفتينا هذا هو باش تعرفوا راه بردي التيك توك، واش دينا له اللي بغينا. شنو اللي بغيتي يا سيدي؟ 20000 و10000 درنا فيه اللي بغينا، وقال له جا التيك توك فينو. بيع التيك توك. وعطاوه. غير الصديق ديالي. وين حميد التيك توك بس. والبنات خاصك تحب، والله تنحبها. راجل كثير. والله تنحبها. خصو غير الحلوة دابا. بلاتي اجي. دير شي ركبه هذه. لا، هذه فرخة، هذه البنك الشعبي. انتم شوف خدا حميد. ها هو واش جاي؟ فين الشي حميد؟ وحميد وفين الشي؟ ومشي مشي يا حميد مشي. انا هنا. واه. واش دا حميد انك تهرب لك؟ ما طوانيش انا. ما هي لك دا حميد. بارك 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 وسعيد. ها اللي خدا حميد اليوم مع الصباح الاخوت، خدا فريخه. اي. الخير هذا الاخوان مازال على الله، الله يسهل على كل واحد. السوق مازال ما عطا والو. تبارك الله. نتوما الاخوان هذا السامع 6000 درهم، 120000 ريال. الله يسهل على كل واحد. الزرق هذا السامع 1400000 الاخوان. تبارك الله. الوراق مريقلين. ها انتم الوريقات ديالو مريقلين. بغيت توكل على الله. دابا الوريقات ديالو زرق. الله يسهل على كل واحد. تبارك الله. ها انتم اللهم بلاصة خويا المرقد هذا. سمع 7000 درهم الاخوان. تحياتي سلاوه. مرقد سلا. المغاربة ديما تنقولها. 7000 درهم، 140,000 ريال. الله يسهل على كل واحد الخوت. شي حاجة في هذا 140 عنده الوريقات؟ لا ما عندوش، ولكن اللي عنده السالف وعنده القصة. الزين كاين جامع رجيلاتو الحقيقيين زويونين. واش نقول لك والله الناس كي قال لي العرب قبيلة بغا السوق الماء. الله يرحمه الله يرحمه. دري صغير. راجل زوين. تحية ليه، تحية الناس، لا ناس النخوه، الناس الرجوله. اي والله يدير خير. اقول لي اخويا دريس، كي جاك السوق اليوم اخويا؟ وقال لي تيك شبيله. تكلي ولا ما قتلوني ما حياوني عكاس الماء وهذاك اللي عطاوني. اللي عطاوني. دريس عليه. تحياتي لك ابو الله بدري. يرحمنا، الله يرحمنا. اللهم امين يا رب. وقت الشتاء، سمعتيني، الوقت بغات الشتاء، ونطلبوا الله تعالى يخرجنا، يخرج معنا هذا العام يكون بخير وعلى لما يكون الخير ربي ما يخليناش اخويا دريس، والله لما يخلينا سيدي ربي. الله يخرج الدعوة بخير وعلى والله ما يخلينا آمين. سيدي ربي. خوتنا كاينين شي ناس اللي كيغتنموا الفرصة ديال هذا الجفاف، ولا كانت الباله كدير 60 درهم ولا 70 درهم هما كيزيدوا فيها 600 باش يربحوا، ولكن اللي كيربح هو الله، واللي كيفقر هو الله، واللي كيغني هو الله. لا اله انا الا الله. وسهلا. وكلشي زين اخويا جيري. تحياتي لك ابو بدري. طلبوا الله تعالى يعطف علينا على وجه الصبيان والشياب امين. وهاد البهيم، ويدير لنا الله واحد التاويل ديال الخير للمغاربة ان شاء الله، واللي مريض الله يشافيه، امين يا رب. اللي ما عندوش الله يوجد ليه. امين. اللهم امين. طلبوا الله سيدنا رمضان شاء الله. ما يجي تلقى الامور تفاجات. يا ربي امين ان شاء الله. خيار الدعوة يستر الله. تبارك الله، هذا الخير هذا زوين تبارك الله، اللهم بارك. زرق زوين اللهم بارك ونقي تبارك الله. الله يرحم الوالد. تعطات فيه 10,000 درهم الاخوان، والمليون اللي تعطات فيه حاليا 10,000 درهم اخوتي. والله يسهل على كل واحد. مباشرة معكم من سوق الثلاث كنحاولوا نقل لكم الأثمنة. الله يسهل على كل واحد. خويا عبد العالي، كي جاك السوق اليوم؟ اخويا السوق شوف بحال اللي واقع شي حاجة ما عرفتش انا اصلا، ما عرفتش شو الناس غير شي كيشوف شي، شوف كلشي داير يدو فيها. واش السبب ديال هذا الشيء هذا؟ كي كيوجدوا الناس الاقصائيات بغاو يشريو الخيل وما ما كاين لا شاري لا والو. ما كاين لا شاري لا والو. كاين الخيل الوراق وكاينين هذا، ما كاين لا شاري لا والو. خرجوا يلاه واحد جوج ديوع اللي خرجوا من الوراق. ها انت شو شحال من الناس دور كلشي تشوفوا كلشي داير يدو في جيابو. نقول الشرا ناقص ياك؟ ها نقول ما كاينش الشرا السي عبد العالي. ها الشرا ما كاينش. لا ما الخيل كاينش موجود التجارة. في التجارة والو. التجارة ما كايناش، والاغلبيه ديال الناس الحمد لله كيطلبوا الله تبارك وتعالى يروينا في الشتاء. امين، الله يجيب شي عام زين ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله بحول الله. كانوا باغيين نشري ولكن الشتاء ما كايناش. الشتاء ما عندها علاقة بالشري، انا نشري الا باغي تشري راك غتشري. صح. طلبوا الله يوفقنا. امين. الله يرحمنا. شكرا لك خويا. كلشي مع الشتاء كلشي مع الماء. الماء هو الحياة، هو الكون، هو الماء. والله يوفق الجميع. امين يا ربي. تبارك الله عليك خويا عبد العالي، الله يحفظك.